صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. صلى الله عز وجل ان يوفقنا واياكم بما فيه الخير وان يرزقنا واياكم الاخلاص والقبول. الموضوع مثل ما ذكر محمد يعني هو يتعلق بفقرات واخلاقيات العمل التطوعي، سنركز بعض الشيء على العمل المؤسسي بصفه خاصه. الموضوع بالنسبه لكم لا اظن انه جديد، قد يكون بس فيه نوع من التعطيل شيء ما، وانا ساعتبر ان لقائي معكم الليله يعني هو لقاء لتطوير الافكار الموجوده اكثر منه لقاء مرسل ومستقبل، بل هو يعني حلقه تفاعليه ان شاء الله من اجل الارتقاء بهذه الورقه لتنتفعوا انتم منها وانتفع انا وينتفع ان شاء الله من سياتي بعدكم ممن ربما يستمع اليها. قبل ان يعني نخوض كالعاده لابد ان يعني نتعرف حتى انا معناه قد اتعرف به محمد بالاسم والجهه، فانا احتاج من كل واحد الاسم. انا سريع النسيان وبدات اكتفي بالاول والاخير فقط واعرف الجهه تبع هل الاخوه من بكالوريا التعاونيه ولا من جمعيات غير ولا من تحفيظ ولا من ماذا بشكل سريع بس حتى نحفظ وقتنا. اخوكم في الله سلطان علي، المكتب التعاوني بأمر. اخوكم في الله عبد الله بن احمد من اول المكتب التعاوني بأمر. اخوكم عبد العزيز الحمادي، المكتب التعاوني للجنة الإعلامية. اخوكم عبد العزيز بن شايع، لجنة ضرب العلمية في المكتب. اخوكم بالله عايز العامل المكتب التعاوني بأمر. اخوكم حاتم الوزي، جمعية آباء. اخوكم زياد المقيدي، جمعية رعاية الايتام. أخوكم غرام السعيد المقيدي من جمعية آباء. أخوكم بالله أحمد العامل علي، جمعية رعاية الأيتام. أخوكم بالله إبراهيم عبد اللطيف، جمعية رعاية الأيتام. أخوكم بالله صالح علي صالح، مكتب التعاوني بأمر. أخوكم عبد الرحمن الأحمري، مكتب التعاوني بأمر. أخوكم ماجد الريمي، دار بن سعيد بقرة. إبراهيم الألمعي، جمعية آباء لرعاية الأيتام. غريب الأسمري، لجنة التنمية بالأسمر، مكتب التعاون. سعاد الركبان، مكتب التعاون. خالد السرحاني، مكتب التعاون. أخوكم علي الكرية، إدارة الدعوة النسائية. سعد الأحمد، مكتب التعاون. عبد الرحمن الحافي، جامعة السعودية. ثانوية؟ هو يشتغل في معنا الخيمة في الخيمة الدعوية. يعني ايضا نحسب على التعاون. معناته عندنا 4 أو 5 من جمعية آباء. جمعية آباء هي نفسها جمعية الأيتام ولا؟ هي يعني بعضهم عرف في جمعية الأيتام، بعضهم ذكر الآباء، لكن المفروض من جمعية واحدة كلها ولا نفس الجمعية. أجل عندنا فقط مؤسستين، في واحد عرف أنه لجنة تنمية ومكتب تعاوني في نفس الوقت. في بلوشن، نعم. ها؟ هنا وهنا. ما شاء الله. طيب اجل خلك معنا اليوم بقبعة او بشمار لجنة التنمية حتى بس يحصل صار عندنا على الاقل يعني مكتب الدعوة وعندنا جمعية ايتام وعندنا لجنة تنمية محلية، لجنة تنمية اهلية اسمها الان الاجتماعية الاهلية. جيد، هذا لعله على الأقل يعيننا في عندما نطرح الأمثلة. الموضوع هذا يا إخوة يعني ما الذي دعا إلى دعا أبا محمد إلى أن يعني يطلب عرض هذا الموضوع. أنتم تعرفون يا إخوة أن العمل التطوعي مر بمراحل. قبل فترة، قبل سنوات، كنا نمارس العمل التطوعي في جملته من الناحية الدعوية، واليوم حتى اليوم قد يأخذ من الناحية الدعوية، وكان يأخذ يعني نمط معين من مبادرات فردية. أحيانا الشخص في مدرسته يعمل من خلال التوعية، من خلال يعني حلقة تحفيظ في الحي مثلا، وأحيانا يمارس مبادرات خاصة. هو يمكن مع بعض الناس ينزلون أحيانا تهانة، يوزعون بعض الأرزاق أو كذا، أو إذا أقبلت زكاة الفطر مثلا مع بعض أعضاء الحي يجمعونها ويوزعونها. الأخ الكريم الاسم والجهة. صبري دار الدعوة النسائية. طيب مع مرور الزمن يعني أصبح يعني
توسع نوعا ما وفواج كبير خاصة يمكن تفسير أكثر من غيرها في الترخيص للمؤسسات التطوعية بأنواعها ويمكن المكاتب التعاونية بالذات يعني أنا أعتقد مكتب أبها يعني ما عرف كم عمره الآن شيخ المكتب؟ 4-5 سنوات؟ ولا إدارة الدعوة فيها المكتب كله المكتب من أول 1429 أي وإدارة الدعوة عام 1429 29 بعد إنشاء 20 سنة. وعلى كل حال يبدو أنه لم يعرف المكتب إلا بعد ما انشأت إدارة الدعوة. 409 وهذا 429. أنا في أبها من 409 إلى 422 قرابة 13 أو 14 سنة ما سمعت بالمكتب التعاوني ذلك. ولكن ما شاء الله الآن أنشطة الخيمة مشهورة ومعروفة وتقدم كأحد البرامج النموذجية ومشروع تأهيل الداعيات أيضا مشروع نموذجي على مستوى المملكة يقدم كتجربة يعني تحتذى. فالشاهد انتقل العمل التطوعي من مبادرات فردية أو شبه فردية إلى عمل مؤسسي. العمل المؤسسي يعني منضبط ومراقب من جهات رقابية هي الجهات التي رخصته. لجنة التنمية الأهلية على سبيل المثال تراقبها الشؤون الاجتماعية ومثلا في إدارة العمل الشؤون الاجتماعية يمكن فيها إدارة خاصة بالداخل تراقبها ويعني وتتابعها وتتأكد من عملها وفق الروابط واللوائح المعتمدة لها. المكاتب التعاونية تخضع لمتابعة وحتى أنشطتها ترخص حتى الكلمات في المساجد والمحاضرات كلها لابد أن ترخص من فرع الشؤون الإسلامية في المنطقة. وهكذا ما من جمعية لا باء أظنها مرخصة من الشؤون الاجتماعية وبالتالي تخضع للوائح وأنظمة كما تستفيد من دعم الشؤون الاجتماعية. وهكذا العمل المؤسسي معناته أنه ما يستطيع الإنسان متى ما عند له خاطرة فعلها. لابد أن ينضبط بلوائح، لابد أن ينضبط بقرارات، ربما توجد مجالس إدارة عندها صلاحيات معينة، ربما يوجد لجان فرعية مشكلة من مجلس الإدارة من بعض أعضاء مجلس الإدارة من غير مفوض لها بعض الصلاحيات لابد أن تعطي موافقاتها وتحدد ضوابط معينة للأنشطة. أيضا الناس أصبحوا بعد أن كانوا ما يعرفونك إلا أنت تتصدق أو تعلم الناس في المسجد أو كذا وبالتالي ما يحدث من خلل في الحلقة أو ما يحدث من خلل في الممارسة ربما ينسب إليك صح ولا لا؟ لكن الآن لم يعد ينسب إليك. الآن الأمام المنشط يمثل إلا وتحت لافتة معينة تحمل ربما اسم المكتب التعاوني أو جمعية البر أو لجنة التنمية أو غيرها وبالتالي أصبح أي ممارسات ربما تجر حكم اجتماعي وأحيانا حكم للمرجعيات النظامية هذه على المؤسسة كلها وهي فأصبح فعل أو ممارسة أي منا يحسب على المؤسسة أو المنظمة التي ننتمي إليها ويصبح هذا عبء جديد ويعني يحتاج منا إلى التنبه له والتقاطع إليه. أنا سأخذكم في جولة سريعة وأنا أرجو أن أستفيد منكم. سأحاول بعد كل كم شريحة أتوقف لكي أستمع إلى ملحوظاتكم فيما نحن اتفقنا اليوم أن هذا الموضوع هو موضوع للحوار والنقاش والورقة هي للتطوير. المقترح أن سيكون في إضاءة في أهداف للموضوع سيطرح في مفاهيم مفهوم الفقه. نحن نتكلم عن ثقافة وأخلاقيات العمل الطبيعي يعني أنا ذكرت تعريف اجتهدت به في مفهوم الثقافة ومفهوم الأخلاق ومفهوم العمل التطوعي ربما نتواطأ ونتفق عليه وربما نختلف أو نعدل فيه. خماسية التكامل مطلوبة لكل متطوع في ضوء التعريف، خماسية التكامل مطلوبة للعاملين في المؤسسات، ثم خماسية الأخلاق المطلوبة في كل متطوع، ثم خماسية الأخلاق المطلوبة في العاملين في المؤسسات التطوعية، ثم كيف نفعلها ومنهجية مقترحة وننتهي بتوصيات. التطوع يا إخوة ليس حاجة فقط يعني للمستفيد اللي يسمى في المصطلح الإداري الحديث المستفيد النهائي. يعني مثلا احنا نعتبر اللي يدرس في الحلقة أو اليتيم في جمعية الأيتام، اليتيم هذا الذي سيحصل منك على حقيبة مدرسية أو ربما يحصل على برنامج أو رحلة معينة أو خدمة معينة أو سنة رمضانية أو ما شابه ذلك هو وأسرته. يعني هذا التطوع والعمل الذي تقوم به مؤسسة آباء ليس فقط حاجة لذلك اليتيم، بل يا أخوة هذا العمل حاجة لنا نحن. بهذا العمل يعني أنتم كلكم تعرفون النص في الحديث القدسي عندما توزع الأعمال يقول الرب عز وجل انظر هل لعبدي من تطوع، أليس كذلك؟ حتى في الصلوات تجبر الصلاة تجبرها صلاة النافلة ومرضى كلها تجبرها في يعني نوافلنا، وكذلك العمل التطوعي يا إخوة هو حاجة لنا. من عمل صالحا يعني في سورة الروم فلأنفسهم يمهدون.
يعني أنت في الأخير أعمالك الصالحة التي من كفر فعليه كفره ومن عمل صالحا فلأنفسهم يمهدون. وبالتالي العمل الصالح هذا الذي تقدمه أنت في الحقيقة تقدمه لنفسك قبل أن تقدمه لذاته، أو قبل أن تقدمه للمدعو بالنسبة للإخوة في مكتب الدعوة، أو قبل أن تقدمه لعامة الناس كما هي مناشط الجامعة التنمية الأهلية. فإذا اتفقنا أول شيء بأننا عندما نعمل يستشعر الإنسان أنه هو إنما ينفع نفسه بهذا الأمر فيعطي له نور، لأنه يعني قبل أن تشعر بأنك أنت تقدم الخدمة للآخرين تعرف أن أنت تقدم الخدمة لنفسك وأن تبحث الأجر وتجمع الحسنات لنفسك. هذه مهم جدا يعني التنبه لها. أهداف الموضوع يعني إن شاء الله بعد ما نتناقش في هذا الأمر يترسخ لدينا بشكل أكبر أهمية العمل التطوعي للمجتمع وللممارسين لنا نحن الذين نمارسه، وأهميته أيضا للمجتمع المستفيد منهم. أيضا أن نمارس العمل التطوعي وممارستنا بمهنية أعلى. المقصود بالمهنية يعني الناحية الفنية، يعني الناحية الفنية في الأداء. أن ندرك بشكل أفضل الخطوات الأساسية لبناء المنهجية المطلوبة لثقافة ونشر وتبني ثقافة العمل التطوعي. هذا إن شاء الله هذا. لماذا نضع مثل هذا الموضوع؟ أولاً قول الله عز وجل يعني أهمية التطوع نفسه، ولأنه شيء مهم جدا فينبغي لنا ألا نمارسه فقط بعواطفنا. يعني لم يعد كافي أننا يعني العاطفة وحب الخير أن يكون هو الدافع الوحيد لنا أو يكون هو المحرك الوحيد لنا، بل ينبغي أن يكون هناك الضوابط والثقافة ومعرفة يعني ما لهذا الممارسة. يعني الإخوة في الأيتام أنا أفترض أنه يعني زي يعني يكون عندهم دراسة لنفسيات اليتيم، مراحل خصائص اليتيم منذ يعني طفولته نعومة أطفاله حتى عندما يبلغ الحلم. لأن النبي صلى الله عليه وسلم يقول ليس بعد الحلم يتم. يعني إذا احتلم الصبي خلاص بعد ما عاد يسمى يتيم. أنتم من قبل مرحلة الاحتلام إلى الولادة هذه المرحلة التي أنتم تتعاملون فيها، هذه المرحلة خصائصها ولا أوضاعها ولا أمورها سواء الذكر أو الأنثى. افترض أنكم يعني من تطوع خيرا فهو خير له. يقول الله ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وماذا وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين. بدأ الآن الآية تعدد الأعمال التطوعية والأعمال الخيرية التي يبادر إليها المحسنون والتي أنتم تصديتم إليها بصفتكم تعملون من خلال المؤسسات التطوعية. اللي يقول النبي صلى الله عليه وسلم السائع على الأرملة والمسكين كالمجاهد في سبيل الله. حسبه قال يقول راوي كالقائم لا يفطر وكالصائم لا يفطر. هذا أجر عظيم جدا. يعني أنتم الأخوة القائمين مثلا على جمعية الأيتام هذا الحديث يعني عندما تستحضرونه يقول النبي صلى الله عليه وسلم المسلم أخو المسلم لا يظلمه لا يسلمه من كان في حاجة أخيه كان الله في حاجته. هذا عند الإمام البخاري ومسلم. هذه يأخذ نصوص عظيمة جدا تبين لنا يعني أجر وخطر وأهمية العمل الذي تصدينا له في هذه المؤسسات. يعرف كل منا أن الله عز وجل قد امتن عليه بأن وضع في هذا المكان. يعني هذه من نعم الله التي تحتاج من كل منا أن نشكرها. الحقيقة أن الله عز وجل استخدمك واستعملك في هذا العمل الفاضل الذي يعني ينفعك الله عز وجل به وتنتفع منه ينفع الله عز وجل بك المسلمين. هذه النصوص الشرعية تبين على أهمية القضية والمؤسسات التي أنتم تعملون من خلالها. ماذا نقصد بثقافة وأخلاقيات العمل التطوعي؟ أول شيء مفهوم الثقافة. الثقافة يعني يمكن لكل واحد منا الآن يعني عنده يعني تصور لها معين. وضعت هذا اجتهادا بس ترون الآن هو مجرد اجتهاد حقيقي أنتم ممكن تحافظون عليه أو تدخلون عليه من التعديلات أو تكتفون بما هو ثابت عندكم أو مستقر عندكم. الثقافة مجموع العناصر والمؤثرات التي تطبع سلوك الفرد وتوجهه بطريقة لا شعورية. ما تشوفون أحيانا الواحد وهو ماشي في الشارع بالسيارة تشوف الواحد اللي قدامك اللي بتفك المزازة ورماله علبة العصير اللي كان يشرب منها ولا رمال فاهم كذا أو واحدة طلعت كذا ولا علبة عصير يمكن تنزل على الطريق طاق ثم اللي يمشي وراه تضرب في نور السيارة يمكن تكسره حتى. هذا السلوك الذي مارسه الذي قبلنا ممكن واحد يعالج ثقافة سلوك ثقافة. فالمقصود منه مجموعة العناصر والمؤثرات التي تطبع سلوك الفرد وتوجهه بحيث انه يبقى يتصرف بلا شعوريه باذن الله. نقول هذه ثقافه. تبدا الثقافه كيف؟ تبدا بتراكم معلومات، كل واحد منا عنده معلومات في مجال ما. نحن في داخل المؤسسات التطوعيه نحتاج الى معلومات.
أول شيء لابد من المعلومات. ترى هذه المعلومات يا أخوان لها مصدرين. المصدر الأول هو الشريعة. فالشريعة أتت بضوابط معينة في كل عمل من أعمال البشر. فأنت عندما تتعامل مع المرأة لها ضوابط معينة، عندما تتعامل مع الرجل بضوابط معينة، عندما تتعامل مع الصبي له ضوابط معينة وله آثار موجودة وله نماذج موجودة. مثلا عندما نتعامل مع المرأة نجد مثلا قصة موسى عليه السلام مع المرأتين التي يعني وجدهما يذودان يعني حتى يعني على البئر فسقى لهما. سلوك موسى عليه السلام. ايضا يعني النبي صلى الله عليه وسلم عندما يصرف وجه الفضل عندما كان ينظر الى المراه الحسناء وعلى رديف النبي صلى الله عليه وسلم هذا سلوك في التعامل مع المراه المحتاجه التي تسال. والشاهد سنجد ما من حاله الا وسنجد لها نصوص شرعيه في كتاب الله عز وجل او في سنه النبي صلى الله عليه وسلم او في سيرته تدلنا على ضوابط واخلاقيات معينه ينبغي تلمسها. هذا المصدر الاول للمعلومات. نتحدث عن الثقافه تبدا بالمعلومات تتراكم. المصدر الثاني هو الادبيات الموجوده والمشهوره. يعني الاخوه الذين يعملون انا ما اعرف الحقيقه طبيعه مواقعكم التي تعملون فيها من خلال المكتب التعاوني او جمعيه اباء او لجنه التنميه او غيرها، ما اعرف الدور المسند اليكم، لكن في كل الحالات يعني ينبغي للانسان اذا في مكتب الدعوه يعرف ايش معنى مكتب الدعوه، ايش اهداف مكتب الدعوه. فخلونا ناخذ كذا سؤال سريع، كم واحد من الحاضرين اللي يعملوا في مكتب الدعوه اطلع على اهداف مكتب الدعوه؟ طبعا اهداف مكتب الدعوه موجوده في اللائحه. لو اللائحه اللي اصدرتها الشؤون الاسلاميه ذكرت فيها 9 اهداف. هل احد اطلع على هذه ال9 اهداف؟ كم واحد اطلع عليها؟ يرفع يده بس خلينا نشوف يعني حالات قليله، الاقليه هم الذين اطلعوا عليها. طيب لو جينا الاباء، كم واحد في اباء اطلع على اهداف جمعيه اباء؟ النص الرسمي يعني ايضا يعني قله من الموجودين 2 أو 3. يعني الشاهد احنا نحتاج هذا اللي نبغى ناكد عليه، انك انت اذا دخلت مؤسسه لازم تعرف ثقافه هذه المؤسسه من فين تستقيها. اول شيء من اللوائح. طبعا الثقافه سيكون مصدرها حاجتين، اللوائح وهي الاساس والمرجع واللي على اساسها تحاكم الناس في هذه المؤسسه، والمصدر الثاني هي ممارسات مجلس الاداره واللجان التنفيذيه اللي موجوده فيها. مجموعه الممارسات ايضا هي مصدر لثقافه المؤسسه. فاحنا نتحدث عن اننا اي واحد منا يتصدى لقضيه معينه سواء في الايتام او في الدعوه ينبغي له اول شيء ان يتفقه في كتاب الله عز وجل وسنه النبي صلى الله عليه وسلم فيما يتعلق بالنصوص التي لها ذات الصله بعمليه الذي تصدى له في عمل التطوع. والشيء الثاني ان يعود الى الادبيات، النصوص واللوائح ومحاطه الاجتماعات التي تقررها مجالس الاداره وما شابه ذلك، التي هي مصادر لضوابط العمل ومصادر لتوجيه العمل هذا، التوجيه الاداري. هذه اول شيء، ان الثقافه تبدا بمعلومات تتراكم، وعرفنا من فين تتراكم فين تاتي المعلومات، يدخل عليها الفرد عمليات فيحولها الى محركات. يعني ايش عمليات؟ المقصود بالعمليات يعني مجموعه الان النصوص التي سمعتها يعني الشخص يرتبها عنده ترتيبا منطقيا. يعني حتى في الشريعه يا اخي، لو اخذنا مثلا النصوص الشرعيه في قضيه، اليست النصوص الشرعيه تاتي باشياء فيها اوامر الاصل فيها الوجوب؟ ليس كذلك؟ تاتي في اوامر نصوص اخرى فيها الحث والاصل والاصل فيها الاستحباب، وتاتي باوامر تاتي بالنهي والاصل وقد يكون للكراهه او ياتي النهي للتحريم او قد ياتي يصب بالتحريم والكراهه. ليس كذلك؟ ليس هذه بشكل سريع كذا ولا انا غلطان؟ صح. معناته احنا نحتاج ان هذه العمليات ان الانسان يبدا يفهم ويفقه في هذه ويجعل لها رتبه عنده، كيف يرتب مثل هذه النصوص والمعلومات التي وردت، يحولها الى محركات. ايش معنى يحولها الى محركات؟ شوف عندما نحن نتحدث عن النص الذي ذكرناه قبل قليل، من كان في حاجه الناس كان الله في حاجته، من كان في حاجه اخيه المسلم كان الله في حاجته. معناته هذا النص يا اخوه ممكن واحد منا يحوله الى محرك ضخم يجعله يحرك من بعد صار غير حتى ينام. صح ولا لا؟ يصبح سبحان الله، يصبح هذا جاته المعلومه رتبها، جعل ممكن بعضنا يرى هذا النص في مراتب عليا جدا، لذلك تجد سبحان الله نذر نفسه لخدمه المسلمين. انه هو ماشي في الشارع شاف فيه حجر موجود، وقف السياره، ما يتعدى، وقف السياره نزل شاف الحجر، لا يقول لحد يجي واحد يفلق له الكفر حق السياره ولا يرمي يضرب ويكسر القزازه اللي وراه. يعني يقدر تجد هذا المساله بتسوي له هم، ان وجد قطو مصدوم على جسم نزل وازاحه من الطريق، ان اي شيء. وهذا في النص، شفتم الرجل الذي يعني وجد جذع شجره في الطريق فازاحه وقال لا يؤذي المسلم في الطريق فشكر الله فدخل الجنه. يعني يصبح الانسان كيف يحول النص الشرعي الى محرك، ما مو يضعه في اول شيء في عمليات، يضعه في رتبه معينه عنده لديه في سلم اولوياته، ثم
مقدار ما نضعه هذا النص احنا كمحرك بقدر ما نجعل هذه القضيه عندنا ثقافه حقيقيه. فاذا الثقافه المعلومات تتراكم يدخل عليها الانسان عمليات يرتبها عنده ثم يحولها البعض منها الى محركات، ممكن محركات دائمه، يمكن بعض محركاته تبقى نفاذه، يمكن بعض محركاته روحيه تعبانه شويه. يتسم سلوكه بالرقي والسمو بقدر ما يتخلق بالاداب الشرعيه. بقدر ما يتخلق الانسان بالاداب الشرعيه في تعامله مع الارمله، في تعامله مع اليتيم، في تعامله مع المحتاج، في تعامله مع العاصي المتلبس بالمعصيه الظاهره. بقدر ما يتخلق بالاداب الشرعيه بقدر ما يرتقي في سمو الثقافه التطوعيه التي هو تصدى لها. هذا اجتهاد من اخيكم في محاوله يعني ترجمه الثقافه الى مفهوم المدرون هذا بحيث ان نقدر نتعامل معه. بقدر ثباتها عند احدنا هذه الاشياء، هذه المعلومات التي تراكمت والتي دخلنا عليها عمليات والتي حولناها الى محركات والتي ثبتت عندنا وتخلقنا بالاداب الشرعيه معها، بقدر ثباتها عند احدنا تتحول الى مبادئ عندها ثابته. ما يتحرك الانسان، يعني يصبح الانسان من صفته رحمه باليتيم. مو اذا راح احدنا ياخذ مدرس، بعض المدرسين في المدارس يمكن اكثركم ولا اكثركم مدرسين يعمل العمل الطوعي في المسجد. في عندنا مشكله احيانا ان شاء الله بنسمعها عند ناس اخرين، يعني الناس في الصباح يتحولون الى موظفين معذره، يعني بعض الناس ما عاد يعني يخلق عنهم عباءة العمل التطوعي واخلاقيات العمل التطوعي والاحسان الناس، يتحول في الصباح الى شخصيه مشاكسه مع المدير ومع الوكيل ومع المشرف التربوي واحيانا حتى مع بعض اولياء الامور، فضلا عن مع الطالب الذي ربما كان يتيما. فنحن في المساء نتعامل مع الايتام بسلوك معين، وفي الصباح لاننا في مدرسه خلاص ذيك معناته المبادئ لم تستقر عندنا. بقدر ثباتها عند احدنا تتحول الثقافه الى مبادئ مستقره. اليتيم يتيم، سواء تعاملت معه في السوق وجدته، ولا وجدته في المسجد، ولا وجدته في المدرسه في الصباح، ولا وجدته محل موجود. المفروض ان قضايا رحمه اليتيم والاخذ بيده، الحرص على تربيته وتعريضه للعلم الشرعي والاخلاق الشرعيه وتربيته عليها وتنشئته عليها وصيانه عقيدته واخلاقه وسلوكه من الشوائب. هذا المفروض نستصحبه في كل مكان. مو بس اذا جينا في جمعيه اباء اشتغلنا على هذا الموضوع، واذا الصباح في المدارس اشتغلنا بسلوكيات وباهتمامات وجعلناها في اخر هذه من الاشياء التي تدل على ان هذه القضيه تحولت عند احدنا الى استقرت، تحولت الى جزء من شخصيته، او لا احنا جالسين نتلون في كل موقف نعطيه مسحه معينه لشخصيته، او لا انا داعيه. انا اذا صليت في المسجد في العمل يمكن القي كلمه بعد الصلاه احث فيها الناس، قبل دخول الشهر اتكلم، عند الحج اتكلم، في الايام في الاثنين اتحدث، اذا رشدت منكر يعني كم واحد منا لا زال يستصحب القضيه الدعويه في عمله الرسمي، بحيث يعني بين فتره وفتره يتخول زملاء بهديه، يحطوا يكتبون كذا اشرطه عند باب المصلى، كل واحد يطالع يشيل شريط وهو ماشي، ولا مطويه، ولا يسوي دوريه للزملاء في العمل، يعني بحيث انهم يجتمعون في المساء، على غير اكل التيوس في العقبه، يجتمعون في المساء على خير وعلى كيف يرتقون بمؤسساتهم الرسميه، كيف يجعلونها انفع للمسلمين، سواء كانت مدرسه ولا كان شغال في المرور ولا كان شغال في غرفه تجاريه ولا محل مرور. ينبغي احدنا اذا استقرت عنده هذه النصوص الشرعيه التي ذكرناها قبل قليل التي تتحدث عن حاجه المسلم حيثما كانت هذه حاجه المسلم، هلما كانت في الشارع ولا في المسجد ولا في مؤسساتك الطوعيه ولا مؤسساتك الرسميه ولا اللي يكون، خلاص اصبح هذا جزء من ثقافتنا. لأننا نريد أن نحول مفهوم التطوع يا إخوة إلى النوافل، إلى نوافل العبادات، إلى ننزلها منزلة نوافل، زي ما نفعل صلاة منا الآن على صلاة البيت، وعلى أنه إذا صلى المغرب لازم يصلي الركعتين في البيت قدر استطاعته فإن لم يستطع أو كان صلاة في المسجد استثناء أو ما شابه ذلك. هذه قضايا ينبغي لنا أن نستصحب أيضا قضايا تطوعية مثل ما نستصحب هذه القضايا، كلها زاد تتزود به للقاء وجهه. مفهوم الأخلاق الحسنة هي أيضا هذا اجتهاد، هي سمات شخصية منعكسة. يعني أنت الآن عشان تقول واحد فلان هذا خلقه كويس ولا لا؟ يعني كيف؟ يعني السمات الشخصية المنعكسة في يا أنه تسمع لفظه في ألفاظه، لفظي سلوك لفظي أو سلوك حركي، ما عندك هذا ما تشوفه، أما ما داخل القلوب فأمره واضح. أنت تشوف الإنسان يا فعل يا كلام،
هذه أو حركية والمتسقة مع الفطرة السليمة والشريعة المحكمة من الله تعالى. هذه الأخلاق الحسنة. فالأخلاق الحسنة هي سمات شخصية عند الشخص تنعكس يعني شاهدها سلوك لفظي أو سلوك حركي تتسق مع الفطرة السليمة. فنحن نتحدث أجل عرفنا إيش معنى الثقافة في البداية. الآن هذا ما نقصده بالأخلاق الحسنة وهو السلوك اللفظي والحركي، ثم بشرط أن تكون متسقة مع الفطرة السليمة والشريعة المحكمة. ثم مصطلحنا الأخير وهو العمل التطوعي. ما المقصود بالعمل التطوعي؟ العمل التطوعي هو جملة الأخلاق جملة الأعمال الخيرية التي تقرب بها أحدنا إلى الله تعالى، لا تهدف إلى الربح الدنيوي أو المنفعة الشخصية. ربما بعضنا يعمل الآن في جمعية آباء براتب، ربما بعضنا يعمل في المكتب براتب. هذا يعني حكمه حكم الذي يؤدي براتب أو الذي يهم الناس براتب، نوع من الالتزام وكذا. لكن الباعث الأصلي هذا يعني أرجو أن يكون يعني حكمه مثل ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم. لكن الباعث الأساسي هو منفعة المسلمين. تأتي هذه الأشياء يعني. واحد مسك المسجد احتسابا، ثم بعدين قال والله جت وظيفة للمسجد تعال سوي لك مقابلة بغير المسجد. هذا ما قصد هو ابتداء كما الآن، إنما قصد ابتداء نفع المسلمين والتقرب إلى العسكر وسد هذه الحرة المسلمين ثم اتبع بعده. فعندنا الأعمال الخيرية المقصود بالعمل التطوعي وما يفعله الإنسان تطوعا ودافعا من ذاته. القصد به يقصد به القرب إلى الله عز وجل ولا يهدف إلى لا الدنيا ولا منفعة شخصية. ما دخل جمعية آباء عشان يحظى بمكانة اجتماعية في الناس. ما دخل جمعية آباء عشان ينفع ابن عمه ولا ابن أخوه ولا عشان يوظف بكرة أخوه في الجمعية ولا يجعله سائق ولا حارس ولا إلى آخره. فلم يقصد لم يقصد هذا. طيب هذا يا إخوة يعني الوقفتنا الأولى وهي المدلول للثقافة وللأخلاق والعمل التطوعي. إذا في أحد يعلم بالشيء أو يستدرك أو يثري، لأن هذه الحاجة من المصطلحات الأساسية اللي ما دخلنا للحقوق. إذا في تعليق أو أعتقد. طيب تفضل. تفضل. التعريف أي واحد منها؟ أول تعريف الثقافة. عندما قلت حتى يصبح بلا شعور، قلت بلا شعور. هل هذا شرط؟ لا بطريقة لا شعورية. شوف هذا النص. تبدأ الثقافة بمعلومات تتراكم يدخل عليها الفرد في عمليات في حول المحركات. مش عارف ايش معنى عمليات، ايش معنى محركات، ايش معنى معلومات، مصادر المعلومات. يتسم سلوكه بالرقي والسمو بقدر ما يتخلق بالاخلاق الشرعيه، وبقدر ثباتها عند احدنا تتحول الى مبادئ مستقره عنده، خلاص صارت جزء من شخصيته. يعني انت الان مساله يعني القصد انها ليست محل تنازع عنده، يا اسوي او ما اسوي. يصبح الاحسان اليتيم عنده خلاص مثل ما الان بقناعه. قناعه مستقره، يعني تصبح جزء من يعني الان. شوف لما تعرف انت شخص تعرف معرفه جيده ممتازه، على صله انت على اطلاع علاقه حميميه معه وقريبه، ثم سمعت انه فلان سوى كذا. شوف النبي صلى الله عليه وسلم صله ابو بكر الصديق بالنبي صلى الله عليه وسلم. لما ايش قال؟ قال ان كان قال ذلك فقط يعني اصبح يعرف شخصيته، لانه عشان الشخصيه هذه فيها من الوضوح والاستقرار والثبات، ما عندها تلوث. ما هو يوم كذا ويوم كذا. احنا نقصد هنا ان الثقافه عندما تستقر عند الشخص يصبح هذا خلاص، الشخص صار عنده هذه سمه الاحسان للناس. ما يمكن يكون في وقت من الاوقات يتحول الى جبار، الى مؤذي للناس، الى كذا. فانت سمعت عن فلان هذا مو فلان. لابد ان يكون شيء ما. فالمقصود بقدر استقرار هذه الامور عنده وحولها الى حركته الى مبادئ مستقره، بقدر ما نقول هذه ثقافه. وانا قلت يعني انه احيانا الناس كثر الان في شو اسمه يقول لك في الثقافه. السعودية عندهم ثقافة انه ما يمكن يشتغل زبال. ما يمكن يشتغل زبال ينظف في الشارع. لانه في شيء عندما دخل كبر خفي تسلل الى نفوسنا، واصبحنا نرى بان هناك من المهن ما لا يليق بنا كسعوديين. وما لا يمكن يجيك اخوك المسلم البنغالي ولا كان يمكن يشتغل فيه، لكن انت ربما يستنكف البعض حتى عن تنظيف فنائي الذي قال النبي صلى الله عليه وسلم نظفوا، يعني يخاطبنا نحن كمسلمين نظفوا افنيتكم فان يهود لا تنظفوا افنيتكم. ربما يعني يصبح عندنا نوع من الاخلاق التي تسللت وتراكمت عندنا وحصل لها نوع من الاستقرار بحيث انه يصبح عندنا اشياء نستنكف عنها. يجوع احدنا ولا يمكن يمارس هذه المهنه حتى ان كانت مباحه. يعني عندنا مثلا في تهامه يعني
لا يموت احدنا لا يمكن يشتغل غسال في المصنع، لا يمكن في بعض القبائل لا يمكن يشتغل سماك صياد سمك، لان الحوات شتيمه. اذا اراد احد ان يشتم احد قال له روح يا حوات مثلا، وهكذا. فتصبح احيانا تستقر بعض الثقافات التي ليست متسمه مع الاخلاق مع الاداب الشرعيه، تستقر عند بعضنا وتلاقي تلقائيا يتعامل معها. نحن نقول والله الثقافه معلومات التي تتراكم مصدرها الوحيد بالدرجه الاولى ما جاء في الكتاب والسنه، ثم بعد ذلك اذا كان نحن كجهه مؤسسيه مصدرها اللوائح والانظمه. ما يبدا الواحد منا يدخل في مكتب الدعوه فيجلس يروح يطق باعلان يعلق في المسجد، او تعال يا شيخ تفضل بالله الله يهنيك قلنا كلمه ولا قلنا محاضره. هذه ليست هذه ثقافه هذه المؤسسه، وليست هذه الادبيات الموجوده في هذه المؤسسه. لابد لهذا ان تقرر مجلس الاداره ومن الجهه التنفيذيه المخول لها الاقرار، ولابد ان تروح للفرع، ولابد ان تاتي موافقه من الوزاره، ولابد ان يكون فيها اعلان مختوم ومعلق الى اخره. هذه اشياء يعني هذه في الممارسه ممكن واحد لو سافر ما يسوونها حق المكتب، يعني يسووها فلان. سبحان الله. يعني في شيء انت تنكر تقول لا ما نسويها احنا، في لبس في خطا ما معين لمعرفتك باستقرار. فان كان قصدك يعني انا ربما اكون ما اشرت اليه لا شعوريا ذكرتها انا يمكن ذكرتها انا اكون فوق بطريقه لا شعوريه. خلاص هو المقصود يعني لا شعوريه، المقصود انه تصبح جزء من شخصيتك. نعم يصبح مندفع في كل شيء. لان اكثر الشيء يلمح الى انه لا شعوريه احيانا تفقدنا حاسيه الاحتساب واستحضار النيه. كيف ايش؟ او التخلق بها عنده. يعني يقول الحلم بالتحدي. الحلم بالتحدي. وياتي هكذا يا شيخ. ويصير ثقافته الحلم. صحيح. لن تاتي الا بالتحدي، هذا صحيح. يا اخوان انا لا اتوقع عند اي واحد منا لو قرأ نص يا اخوان حتى القرآن الكريم حتى النصوص الشرعيه تحتاج منا الى دقه حتى الانسان يحمل نفسه ويتخلق باخلاقه. يعني تقع هذا والذي يقرا سير الصحابه والتابعين سيجد كانت تحصل من بعض المخالفات الصحابه يقولون الى النبي صلى الله عليه وسلم ويوجههم ويقراهم، وربما حتى يقرا النص ويقول انكم تضعونه في غير موضع، وياتي ابو بكر ويصحح نفس المفاهيم وهكذا. فالقصد انه المعلومات تحتاج الى معالجات تدخل عليها العمليات وتفهمها وتتاكد منها الى اخره. وهذا سبب قد يكون من اسباب اختلاف المحركات عند البعض. نعم اختلاف العمليات. الحكم اللي يعني النصوص التي تعاملت معها كيف فهمتها؟ فممكن بعضها ما يلقي لها بالا ويعتبرها يعني كويس، يعني نسويها كويس، فيجعل ما هو مستحب ما هو واجب في منزله المستحب. يعني قد يتنازل عنه ويقول بعضهم يقول يا اخي المهم العمل في الاخير. يريد يعني الذي لم يعتد على العمل المؤسسي يريد ان في الاخير يريد الممارسه ويريد ان يغض الطرف عن اللوائح، وبعضنا قد يتضايق جدا من وجود ضوابط معينه ويراها نوع من التكبير، ونصبح نتعامل مع كل قضيه انه بس تكبير، وهذا الكلام الحقيقه غالبا ليس صحيح. يوجد نعم بعض الاشياء كضرب من التكبير وكذا لكنه ليس الاصل. واذا تعاملنا مع النصوص ومع الضوابط ومع اللوائح ابتداء بهذه النفسيه، بنفسيه والله انا اتعامل معها لانها قيود، هذه القيود بالتالي اكرهها وبالتالي انتهكها واخترقها في اول فرصه مع كل شيء اسمه، وربما بعض يستمتع باختراق هذه اللوائح وهذه النصوص. هذا غير صحيح، لانه في هذه الحاله نؤذي المؤسسه والجهات الرقابيه تبدا تصنف هذا المكتب على انه مكتب يعني فوضوي، مكتب مخالفات كثيره، مكتب كذا، فيكون تحت المجهر وتحت يعني النقد الدائم والاساءه، ويكون هذا الحقيقه احنا اللي اساءنا لمؤسستنا. بدل ان نحميها ونجعل الناس ينتفعون منها الى اقصى الحدود، نبدا نضرها يعني من حيث اردنا الحساب، من حيث انه بس بعضنا ياتي بقناعات قبل ان يدخل المؤسسه ويحمل المؤسسه على قناعاته الشخصيه، وهذا ينبغي يعني المراجعه فيه، واستاذ ان شاء الله له امثله. يعني. طيب عناصر الثقافه المطلوبه، اول شيء احنا قلنا يا اخوان المصادر ان الثقافه تبدا بمعلومات اليس كذلك؟ وقلنا مصدرها الوحيد الكتاب والسنه. اول شيء العلم بما يحل وما لا يحل في هذه المساله. يعني يا اخوان تصوروا لو ان بعضنا قائم على زكاه المسلمين، ينبغي له ان يفهم فقه الزكاه وان يتعلمها، وما الذي يجب فيه الزكاه وما الذي لا يجب، وكيف تؤدى الزكاه ولمن يستحق بها واحكامها وامورها، وكذلك الامور مثلا يعني ما يمكن واحد مثلا يتولى وصايا على يتيم ولا كذا ثم يقول بكره ما يعرف انه والله فان انستم منهم رشدا، وان الرشد لا يعني البلوغ،
وإنما البر الرشد هو ضد السفه، فإن وجدت فيه رجاحة عقل أنه سيحسن التصرف في ماله فيدفع إليه المال، وإلا كان يكون بلغ ويسبق 20 سنة وهو لا زال غير راشد، فلا بد أن مثلا الذي يتعامل على الأيتام يفهم مثل هذه القضايا ويتعلم. وكذلك قضايا الدعوة مثلا الله عز وجل الدعوة في الأخير أمر معروف ونهي عن منكر، يعني ينبغي أن يكون على علم وإدراك جيد وتطبيقات الفقه الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. العنصر الثاني العلم بآداب ممارسة التطوع. نعم هذه يمكن الله يقول هذه حكاية الشباب. الآن في حاجة يسمونها أنا قرأت عنها قبل فترة اسمها الدرباوية. هذول قطاع طرق تقريبا ولا لا؟ كذا خذ قطاع طرق يعني. شاهد ليش الشباب كل يوم تطلع لك الآن زي ما طلعت في مصر هذول أصحاب ايوه اصحاب الأقنعة السوداء وترى عندنا بيطلع ترى بدأت تطلع الآن عندنا حتى يعني حتى أصوات الفتيات تجد بدأت تطلع تقليعات يطلعون تقليعات أحيانا في الملابس وأحيانا في سلوك معين وأحيانا في أشياء معينة وهكذا. يعني المجتمع مع الانفتاح الهائل بدأ يتطبع ويتثقف بثقافات عجيبة غريبة، خاصة في ظل انحسار الدعاة ويعني وعملهم في دوائر صغيرة وضيقة ومحدودة، ما بالغوا الفراغ، فملئ الفراغ من غيره. يجلس أحد الآن من الشباب ويصادق واحد في كندا ولا في اليابان ولا في إسبانيا ولا في مصر ولا في المغرب ولا وحده مشرق واحد، تبدأ أشياء مفاهيم شو اسمه عجائب وغرائب. طيب العلم بآداب ممارسة التطوع، كل ممارسة لها آداب لابد من قراءتها، وأنا أفترض أن كل مؤسسة تطوعية ينبغي أن يكون لديها مكتبة تطوع، مكتبة في هذه المؤسسة تعتني بالمراجع والكتب والأبحاث التي ذات صلة بطبيعة عملها. لابد لا أسأل. خليني أنا بسألكم سؤال ويخص يمكن أهل الدعوة أكثر من غيره. تعرفون كم عدد المدمنين في المملكة؟ حد مر عليه هذا الرقم؟ المدمنين على المخدرات. حد مر على كم تتوقعون؟ لا في مؤتمر كان الأسبوع هذا كان عن المخدرات. أحد الأبحاث التي طرحت يقول آخر إحصائية رسمية موثقة سلمت لنا عام 2009 قايلة بالميلادي، يعني تحدث عن 4 سنوات كانوا 204,000 مدمن. يقول وازدادت بنسبة 30%. يعني نحن نتحدث عن 4 مليون مدمن في السعودية. هذا المسجل ما بين المسجل هذا المرصود ما بين فتى وفتاة. نتحدث عن 4 مليون. طبعا لما نتكلم عن يعني عن الثقافة ينبغي أيضا لنا أن نعرف. مو معقول واحد في مجتمع ما يدعو يعني في بيئة معينة ما يعرف يعني هل المخدرات منتشرة ولا لا. أنا مرة جلست مع بعض الإخوة كنا نرتب لحملة مخدرات. فكنا نقول هل نستهدف فيها المدرسة الثانوية ولا ننزل؟ طب ننزل متوسط قالوا فعلا. قال واحد كان معنا مدير مدرسة قال والله إني وجدت عند طلابي في الابتدائية الحبوب. يقول وين؟ ترى واصل الابتدائية. ما هي مكان نائي وسط الجبال ولا مكان بعيد ولا لا، كان حاضر يعني او شبه حاضر. فيعني من يعني يحتاج الانسان ان يعرف هذا سياتي العلم بالاعظم اجر. اذا اتفقنا يقولنا اصل واحد انتم ما اتيتم الى جمعيه اباء وما اتيتم الا الى جمعيه اباء الى مكتب الدعوه الاباء او الى التنميه الفلانيه او الى اخره الا تبتغون عند الله عز وجل ان شاء الله. فينبغي الانسان في العالم التطوع ان يعرف اين، لأنه تعرفون يعني من حيل الشيطان على الصالحين إذا مرة يصرفهم من الفاضل المفضولون للأعظم أجرا إلا كم أجر. والنصوص الشرعية تبين يعني حتى النبي صلى الله عليه وسلم يجد أحيانا النص الشرعي يا إخوة، يجد النص الشرعي الواحد هو إن كان محمد كان بيني وبين اتفاق إنه يعني محمد أنت تتولى الجانب الشرعي وأنا أتولى الجانب الإداري. قال لا أحد الجانب الشرعي خلاص خالصين منه. أنت أعطنا بس فأنا ذلك اليوم بس يعني من أجل البركة والتذكير والتذاكر. يا أخوان عندما يسأل النبي صلى الله عليه وسلم أي الأعمال أحب إلى النازلين، أحد يذكر النصوص التي جاءت في إجابة على هذا السؤال؟ مرة أجاب بالصلاة على وقتها. نعم. جاءت في سبيل الله كان جواب آخر في موطن آخر. بر الوالدين جاء في موطن آخر. الحج جاء في موطن آخر. الشاهد يا إخوان جاءت نصوص
هذه النصوص طيب هل هي متناقضة؟ أجل كيف تفهم؟ أدخلوا عليها الآن العمليات وشوفوا كيف حال الشخص يعني السائل. ممكن حال السائل، فكان واحد جاء عنده أبوين معطلين، يعني إن ذهب إلى الحج أو ذهب إلى الميعاد سيضيع أبواه فيكون أحب الأعمال إلى الله في حق هذا الشخص هو بر الوالدين. جاء أو فريضة الوقت، حين يكون جاء على فريضة الوقت، جاء وقت وإمام المسلمين يستنفر الناس للجهاد في سبيل الله عز وجل، يصبح أحب الأعمال في هذه الساعة. جاء السؤال والمؤذن يؤذن، فكان أحب الأعمال إلى الله في هذه اللحظة هي الصلاة، هي أداء الصلاة، وهكذا. فينبغي لنا أن نعرف أيضا نحن في عملنا التطوعي ما هي فريضة الوقت، ما هي أعظم حاجة للناس في هذه اللحظة فنفعلها، ما هي أعظم حاجة للدين في هذه اللحظة الحل اللي نسميها نحن فريضة. معرفة الأنفع والأولى للمستفيد الخارجي، معرفة الحاجة. احنا اتفقنا أول تذكرون إنه في أول الإضاءة إنه احنا بحاجة للعمل التطوعي قبل المستفيد الخارجي، صح؟ احنا لازم نقول المستفيد الخارجي اعتبر الآن نحن أنا وأنتم المستفيد الداخلي من العمل التطوعي، يعني الداخل المؤسسة، والذي في الخارج هو المستفيد الخارجي. فمعرفة الأنفع والأولى للمستفيد الخارجي. هذا اليتيم هل الأنفع له أن نعطيه 1000 ريال 500 ريال نعطيه، ولا لا أن نعطيه كسوة جائزة؟ هل الأفضل نديه نقدا ولا نعطيه عينا؟ هل أفضل لنا يعني ندربه في مهنة يعني ينتفع منها، أو الأفضل نعطيه شيء آخر؟ وهكذا. هذه كلها هذه يا إخوة الثقافة المطلوبة، ثقافة العمل، العلم بما يحل ما لا يحل، العلم بأداة ممارسة التطوع، العلم بالأعظم نجرا، معرفة الأنفع والأولى للمستفيد الخارجي، معرفة أولى المستفيدين من الخدمة أو من العمل الذي تقومه. هذه الخماسية مطلوبة لكل متطوع. هذه الخماسية عناصر ثقافة لكل متطوع بغض النظر هو في داخل المؤسسة ولا حتى إن شاء الله أنت وزوجتك وأولادك في البيت متبنين عمل تطوعي من خلال المسجد ولا من خلال الحي ولا من خلال دورية الحي ولا اللي يكون. فهذه الخماسية أولا هي عناصر الثقافة اللي لو تلاحظوا كلها علم ومعرفة بما يحتاج كل متطوع. عناصر الثقافة مطلوبة للمتطوعين في المؤسسات. طبعا معناته أنت مطلوب لك الخماسية اللي مطلوبة لكل متطوع، لكن طالما انك انت انتقلت من متطوع مبادر بذاته الى متطوع يعمل من خلال المؤسسه، فنحن نحتاج منك الى اشياء اضافيه. اولا معرفه ادبيات واداب الممارسه المؤسسيه. اثنين معرفه الانظمه واللوائح الحاكمه، يعني اخوه الان اللي ما رفعوا ايديهم لا في جمعيه اباء ولا في المكتب التعاوني اللي ما يدرون عن اللوائح لابد ان يطلعوا على اللوائح. وانا متاكد ان اللوائح ستجينا حتى اللي ما شاف مكتوبه سيجد على الموقع. اصلا انا متاكد المكتب له موقع يا شيخ، لو دخلت ستجد اهداف المكتب على الموقع قطعا ستجد. معرفه اداريه بحدها الادنى ضروري. يا اخوان عندما ندخل في يعني الان امين المستودع يحتاج الى معرفه اداريه، صح ولا لا؟ يعني النموذج اللي يسويه كم نسخه وكل نسخه وين تروح، والعصر وين يحفظ وكيف يحفظ، والجرد متى يفعله وكيف يفعله، وكيف يفرق بين العهدة الثابتة والعهدة المستهلكة، وكيف يفرق بين الرجيع وبين يعني ولا لا، وبين الهالك. هذا المعرفة الإدارية بحدها الأدنى ضروري للدور الذي يقوم به هو. كاتب الاتصالات في الصدر الوالد في المكتب التعاوني يحتاج إلى معرفة إدارية ضروري، ليس بالضرورة أن يعرفها حق المستودع. وهكذا سائق الحافلة أو سائق المصلى هذا حق المكتب لابد أن يكون عنده معرفة إدارية، وأنه لما يروح في محطة بنزين يعبي بنزين يعرف كيف يحرر الفاتورة، كيف يكتبها باسم المكتب، كيف تاريخها وأمورها ولغتها، وإذا جاء يسلمها لمن، وكيف يتقاضى المبلغ اللي هذه معرفة إجراءات الإدارية. هذه معروف المقصود بالمعرفة الإدارية بحدها الأدنى ضروري. بعضنا يا إخوة عنده نوع من الجفاء الإداري، هذا ما يحب هذا الكلام ولا يحب يتكلم هذا. أنا أقول هذا لابد من يحمل نفسه إنه من العلم في التعلم لابد يحمل نفسه شيئا فشيئا بالقدر الضروري لابد. أنا أذكر عندنا في المكتب التعاوني يعني كان أحد الأخوة أعضاء المكتب يعني كل جلسة بالنسبة له أنا أقول جلستنا زي عكوة على رأسك. عكوة ما تعرفونها، يرحمك الله. عكوة عندنا اللي منكم يعرف صبيا
قبل ما يصل صبيان لو نظر على جنبه على يساره سيجد في جبل كبير كذا مستطيل، وقبله جبل شبيه له سبحان الله حتى بالامتداد. احنا عكوى عندنا يعني مثال الجبل العظيم. طيب فانا اقول له كل اجتماع من سيدنا كان عكوى على راسك، قال والله انك صادق. يعني ما يطيق، يعني سبحان الله الاجتماع لما نيجي نناقش مثلا ميزانيه ولا الخطه ولا الاهداف ولا شيء ما تحقق ولا تحقق، لما نيجي نعين سائق نبغى نعينه ولا موظف نبغى نعينه وراتبه وين نضعه على اي سلم واي درجه، يا اخوان لا تدبروا خلاص حطوا شباب حطوا اي مبلغ ويرقم وش الامور وكذا. يعني هذه الجزئيه ما يبغى يتوقف عندها مطلقا، هو مطلوب من الاستدامه. لا باس يا اخوان ان كان هذا الاخ تعاونوا مع المكتب هو محاضر، يعني ينظم له محاضرات او كلمات واعظ او كذا، لا باس ان يستذكر مثل هذا. اما ان يرضى بان يكون عضو في مجلس الاداره ثم لا يريد ان يتحمل ولا ان يتثقف ولا ان بالشان الاداري، هذا غير مقبول. كيف عضو مجلس اداره ثم لا تريد ان تتعامل اداريا بالحد الادنى الضروري للثقافه الاداريه؟ فلا بد من المعرفه الاداريه بالحد الادنى. والان يا اخوان الاداره يعني لم تعد يعني العلم الخفي وصعب المنال. الدورات في المقدمات الاداريه الاساسيه والكتب والكتيبات والاشرطه والعلومات والدورات اللي موجوده على النت والدورات اللي تبثها امثال قناه المجد وغيرها من يعني القنوات الاسلاميه موجوده في متناول اليد، يعني يستطيع الانسان ان ينمي نفسه اداريا بسهوله، لم يعد المسائل صعبه ولا معرفه بواقع بيئه المؤسسه. بيئه المؤسسه يا اخوه بيئتان، المؤسسه بيئتان، بيئه داخليه وبيئه خارجيه. اما البيئه الداخليه فمثل هذا المقام، في بيئه داخليه في يعني نمط معين للمكاتب ونمط معين للعلاقات. حتى ترى البيئه ليست فقط الاشياء الماديه المحسوسه، حتى نمط آلية اتخاذ القرار جزء من البيئه. وتلاقي احيانا في بيئه تلاقي احيانا ما هو رئيس مجلس الاداره ولا نائب رئيس مجلس الاداره ولا مدير التنفيذي، احيانا يشكون هو الشخصيه المتنفذه. الحين يكون واحد من اعضاء الاداره يعني له ثقل في المجلس اكثر من غيره، وربما كثير من القرارات تنساق وراء القضيه التي هو يعني ليس بالضروره ان يكون يعني لمنصبه ولا لسنه، ممكن يكون قاضي ولا كذا، ليس بالضروره هذا، لكن ربما يكون لانه شخصيه يجي وجاهز الاجتماع. النقطه اللي موجوده في جدول العمل حضرها وقرا فيها فجاء وهو يتدفق بالمعلومات وبالحجج ما لم يستعد الاخرون له، فبالتالي يصبح هو. فتجد احيانا في بيئه معينه تقول لك تبغى شوف فلان استردت الموقع مع فلان، لان يعرف ان فلان هذا سينتج الملف واذا طرحه على المائده سيمر لانه فهذا جزء من معرفه البيئه الداخليه العمل. والبيئه الخارجيه يا اخوه يعني انا قبل قليل ذكرت لكم بس إلماحة سريعه حول تاثير حول ثقافه البيئه. عندما قلت لكم انه ربما بيئه معينه عندكم الشيخ هنا الجزائر غير ولا لا ما في مشكله؟ لا يعني ما يستعان الشخص ان يعمل جزائر زين ولا حداده الا كويس. يعني الحداده يصنفونها صناعيه، لكن لا نكر ذلك. اذا كنا هذه موجوده لا نكر، ولذلك يمكن ما يخالف بس انت في الاخير تتعامل مع مجتمع. يعني انا وانت نكر او لا نكر شيء ونتعامل مع واقع المجتمع شيء اخر. يعني ما تقدر انت تاتي فتفرض قناعاتك، وان كانت قناعاتك مؤيده بالحجج ما تستطيع ان تفرضها على الناس. يعني في الاخير الناس سينساقون لبعض ما تحشد الادله، وفي الاخير ربما بعض الاداه والاعراف تكون مهيمنه اكثر من النص الشرعي في بيئه معينه. اما لغربه النص الشرعي فيهم او لضعف القائمين على التوعيه والنشر والدعوه فيه او لاسباب كثيره. لكن في الاخير انت وانت تتعامل دعويا لابد يا اخوان يبدو مشكله. طيب هو ما يمكن ما بدايه حتى شيء. المكان هذا ما شاء الله والمكان الصغير الصوت واضح حصل طيب يعني شوف انا اديكم مثال وين كان ما يمكن يصح ما يصح، لكن النبي صلى الله عليه وسلم عندما لم يفتح الباب الاخر في وقت معين صح ولا لا؟ ما فتح. لماذا؟ لان ثقافه الناس الموجوده لو فتح الباب لرأوا باننا ازراء بالكعبه وامتهان لبيت الله، ما راح ينظرون الى هذه المساله شرعيه. لا زال الناس يحدثون عن جاهليه. فلذلك احيانا ثقافه البيئه نفسها تجعلك انت في اعمالك وما تقدم اليه
يعني هذا يعني كان الشيخ ابن عثيمين يضرب هذا المثال انه احيانا من السنه ترك السنه، ويقول يعني من السنه ان يفتح الباب الثاني، لكن الانسان تركها لاجل ان لا يؤدي بالناس الى فتنه. احيانا انت وتتعامل مع المجتمع في دعوتك ولا في احسانك سواء في الايتام او كذا، ستنتبه الى قضايا معينه تتركها طبعا انك تعرف ان النص الشرعي في صفك، لكن تتركها لانه ما هو وقتها، الناس غير مهيئين لها. المجتمع هذا بالذات هذه القريه يمكن القريه المجاوره مهيئه لها، لكن القريه هذه غير مهيئه لها. احنا مثلا عندما نذهب في تهامك وبعض الاماكن حتى يمكن زرتم بتهامك القحطان وبتهامك شربان، نذهب في بعض الاماكن يمكن تجد مثلا تستر النساء يعني في نوع من الكشف. تجد المراه مثلا ربما تمشي ترعى وهي كاشفه وجهها، فتمر من جنبها السيارات ولا تحرص مثلا ان تغطي وجهها مثلا، او هم يعني يحصل نوع من الاحترام في القبيله او كذا بنوع من عدم يعني التحرز في التستر او تطبيق الحجاب الشرعي الكامل مثلا، حيث تتجاوز هذا الى ما هو غير هذا. الشاهد هذه بيئات، انت احيانا لابد ان تعرف البيئه التي تعمل لها ايش خصائصها. معرفه متجدده بمتطلبات ومستجدات الممارسه، وهذه الاخيره، هذه الخلاصيه الاخيره في المتطوعين في المؤسسه. صار عندنا يا اخوه 10 نقاط، 5 نقاط هي مطلوبه في ثقافه كل شخص، هي عباره عن معرفه او علم ينبغي تعلمه والتعرف عليه كمتطوع، و5 لها صله بعملك كمؤسسه. لابد ان المستجدات الممارسه المقصود بها انه الاخوان في لجان التنميه، لجان التنميه يعني يستطيعون ان يقيموا انشطتهم بشكل سريع واستثنائي ويمارسون دائره واسعه جدا من المناشط ليست موجوده لا في جمعيه البر ولا في التحفيظ ولا في كذا ولا فالممارسه احيانا خلينا نيجي نقول مثلا لدينا ممارسه اسمها تاهيل الفقير. تاهيل الفقير، عندنا فقير نبغى نؤهله، نبغى نعلمه حرفه معينه. اليوم وامس يا اخوانكم في الرياض عندهم مؤتمر او ملتقى يعالج قضايا الفقر والتجارب في الفقر. يعني جالسين تجارب على مستوى المملكه وغير المملكه يدرسوا اخر يعني التجارب في مجال حقل تاهيل الفقير، لانه لا زال عندنا ملف الفقر في المملكه ملف لا يتعامل معه الان باحتراف وبمهنيه. لا زال تتعلم الحلاقه في رؤوس اليتامى، كليات تجد فيها تجربه وممارسه معينه. فمن المهم جدا ان الانسان يتعرف على مستجدات هذه الممارسه، اذا كان مثلا في مجال ثانيه مهتمين بقضايا تاهيل الفقير يتعرفوا على قضيه مثلا تاهيل الفقير. اذا مثلا الاخوان عندهم تجربه مثلا في تاهيل الداعيات فيتعرف الانسان على اخر البرامج التي تعتني بتاهيل الدعاء من الحكومه هنا على سبيل المثال، وش ايجابياتها وسلبياتها ومددها وتكاليفها واشياء اليات العمل فيها، هذا مهم جدا. يعني ما اعتقد ان من اللائق بي اني انا اجي ماذا افتح في مكتب الدعوه عندنا في الحسيني مثلا نفتح برنامج تاهيل داعيات ثم لا اعود مطلقا ولا اطلع على تجربه تاهيل الداعيات مثلا في مكتب الدعوه. ما يصلح. وكل لان عملنا نحن يا اخوه في المؤسسات الطوعيه عمل تراكمي، ولذلك انا احث بقوه انه دائما الاخوه يضعون كل ادبياتهم وكل انتاجهم وكل تقاريرهم على المواقع. سهلوا على الناس ان تستفيد من التجارب التي مررت انت بها. يطلعون عليها ويختاروا منها ما يشاءون وما يتوائم مع بيئتها. فينبغي لنا يعني خلينا نقول ايش الجود بتجاربنا واعلانها للناس، وضعها على اكبر شريحه للطلاق، وبالتالي هذا سيكون له ضريبه من ضريبتنا ان نستقبل سهام النقد وكذا، لكن سهام النقد نحن سنحولها بطريقه ايجابيه الى تجويد المشروع. يعني بعض حساس شويه يمكن اي نقد بالنسبه له يعني يدافع عن الحماس، لكن العاقل سيأخذ هذه الأسهم الموجهة وسيحولها إلى أسهم إيجابية ترفع من رصيده إلى تجويد مشروع التطوير. الوقفة التي بدأ الأخلاق المطلوبة انتهينا الآن من الثقافة. الأخلاق كنا سنتحدث عن 5 أول شيء خماسية لكل متطوع ثم خماسية لأخلاقيات العمل الخماسية. أول شيء التجرد. حدثنا يا إخوة لأن هذا العمل هو يرد به وجه الله سبحانه وتعالى وقربه. لذلك ينبغي الإنسان منا أن يراجع نفسه ونيته ويجددها دائما. وشيء ثاني الصدق. الصدق يا اخوه مو فقط في دقه المعلومه لا، حتى الصدق في نص الشيخ يقول اذا اتى احدكم امراته فليصدق. لا غير صدق. في النص ان احنا نكذب معه.
يا اخي هذا حق ضروري. بذكاء. هذا الحاجه وليس ضروره. يسمح بعدين نتوسع فيها حتى يسهل علينا موضوع الكذب بعدين. فاذا اصابتك مره وكشفتك بانك تكذب عليها احترقت كل اوراقك بعدين معها. صرت متهم ما تاخذ بحديث. لكن القصد انه يا اخوان يعني الصدق في انه ان الانسان يوحد النصح. الم يكن النبي صلى الله عليه وسلم يبايع الصحابه على النصح لكل مسلم؟ كان مما يبايع. النصح هنا ليس المقصود انك تنصحه تقول له افعل واترك. المقصود به ان تمحضه النصيحه وتصدقه في الفعل فلا تغشه. لا قولا ولا سلوكا. هذا التمحيض والنصح. فالصدق هو هذا هو المقصود. احترام المستفيد والتواضع له. يا اخوان انا يعني اجد يعني لدينا كلنا انه احيانا احنا ما احنا في الاخير الا وسطاء صح؟ احنا وسطاء بين ان كانت جمعيه الايتام اغلب انشطتهم هي اغاثيه يعني واعانات وكذا، فانت وسيط بين المتبرع وبين المستفيد. فلا تتحول وتلبس ثوب يعني المتفضل وتتحول الى ان تشعر نفسك انك انت اليد العليا او انت، وهذا ليس بضر ان يكون بس عند من حلال، لا حتى عند النصح. ليستحضر احدنا وهو يعد انه يعد نفسه قبل ان يعطى المستفيد، وانه هو المقصر والمذنب قبل ان يكون قبله متلبس بالمعصيه ظاهرا، وان لدينا من البلاء من الخلل من الزاد ما لو لا ستر الله عز وجل لان نفر من الناس. فلا نستحضر يا اخوان بقوه ونتعامل معهم باحترام، والا ونتواضع لمن نتعامل معهم ونرحمهم، سواء كان من يعني ننصح في دعوه ولا نعظ ولا كذا، او كنا يعني نقدم اعانه عينيه او ماديه. الستر لما يظهر من حال المستفيد. هذا يا يعني اخواننا في الهيئات جزاهم الله خير مدرسه يعني يقفون على قضايا يعني هائله هذا الجانب. والستر يا اخوه هو مدعاة للاصلاح. واحيانا الذي يغوص في قضايا الناس ويتعامل معهم سيطلع على الاشياء احيانا مسلمه، فلا يجعلها مثار تندر او مثار يعني حتى ذكر لها في المجالس حتى تبلغ ذلك الرجل او تلك المراه فيشعر بانه كشف سره واصبحوا مثال لكذا. فربما يعني اباه ربما يعني ادى الى ان يعني يعود لك الى ما كان. البذل والسخاء والتضحيه. انا هنا بس يا اخوه اذكر يعني انه البذل والسخاء والتضحيه انا بذكر موقف سريع كذا بس. الاول يا اخوان تسرب الينا لا شعورين، هذه ما تحبون، تسرب الينا بخفاء، دب الينا نبيه، وهي ان صرنا كل موضوع نبغى نسويه عند من؟ عند المحسنين، عند المؤسسات، عند التجار، عند كذا، حتى بلغ حال البعض الى انه في مسجدهم يحترق المكيف. دوروا لنا بالله واحد من التجار اللي عندهم مكيفات يقي لها مكيف، وهم لو دفعوا جماعه المسجد على 10 يصدر مكيف. واصبحنا يا اخوان نجيب كل عمل صالح لجهه اخرى هي المحسنه، واصبحنا نسلب انفسنا صفه الاحسان والمعروف والمبادره والخير والصدقه. هذا خطير. فينبغي لنا ان نتنبه لهذه القضيه، ينبغي ان نبذل من مالنا ونبذل من اوقاتنا ونبذل من فكرنا نبذل من ثقافتنا نبذل من سيارتنا نبذل من اهلنا واولادنا، نبذل لله عز وجل ونحتسب هذا، ولا نجير يعني الاعمال للتجار ولا بس، ونتحول دائما الى وسطاء حتى لانه هذا السبيل يا اخوه ادى بالبعض ان يتحول الى ان يتعيش من هذا الاسلوب، حتى بلغ بعضهم ان يذهب فيفاوض المؤسسه الخيريه على راتبه، كم تعطوني 10 فيصالحهم ولا 15 ولا 20، واصبح بعضهم يقال حتى يطلب 30,000 ريال شهريا. ولو كان هذا قد خطر نفسه من البدايه وانفق وبذل ما تعامل بالله بالاخلاق. الاخلاق المطلوبه في المتطوعين في المؤسسات. انا نسيت اعطيكم وقفه بعد الموضوع الثقافي اللي قبل هذا في تعليقات ولا شيء، لكن ناخذ في تبع الاخلاق المطلوبه في المتطوعين. اول شيء الولاء لرساله المؤسسه الاحترام. المقصود بالولاء كما يستشكلها البعض، المقصود بها الاحترام والحب. يعني انك انت مو معقوله تاتي تعمل في الهيئات وانت عندك نفره من رساله الهيئات،
ولا تيجي تعمل في البر وانت عندك نفره من هذه القضيه، بس لانك انت تبغى يعني تكون امين مستودع ولا سائق بس تاخذ منهم 1500 ولا 1800 في الشهر وخلاص. ينبغي لك ان يكون عندك يعني اذا ما هذه كلمه واحد يديني بدل ولا كلمه احسن منها ممكن القناعه. بس هي القناعه ليس فيها حب. انت ممكن تقتنع بالشيء ترى ان هذا صحيح لكنك لا تحب بالموضوع. انا اردت ان اقول بان الانسان يحب، يعني هو في مكتب الدعوه لانه يحب الدعوه الى الله عز وجل، بالنسبه له لديه شغف واهتمام ومحبه لهذا الدور. دافعية. دافعية. طيب ممكن. وإن كانت دافعية يعني هي تكون عادة للممارسة أكثر منها للرسالة. لكن أنتم عدلوها عندكم بما تستحسنون. الاحترام النظام أيضا، أنا قلت لك البعض لا يحترم النظام، عنده قناعات غريبة عجيبة. حتى إن بعضهم قال لي إيش؟ قال يا أبو أحمد إنما وضعت اللوائح لتنتهك. والله يا أخوان قال هكذا. مثقف وأستاذ جامعي. قلت يا أخي والله بس حد يسمع. خلاه بس بيني وبينك. لا يا أخي إنما وضعت اللوائح كل ما قلنا قلت هذا من أعجبني. والله يا أخوان لو كانت اللوائح هذه بينه وبين زوجته وأطفاله في البيت لشغل هم متوافقين يسوون انت يقولوا كذا. اما وانها مؤسسه من مؤسسات المسلمين فينبغي الحفاظ عليها. ينبغي الحفاظ عليها وتركها بامان. ولا نعبد يا اخوه كل مؤسسه هي مكسب للمسلمين. ينبغي لنا ان لا نعرض هذا الرياح والعواصف والالم. وان الانسان يتقي الله عز وجل في هذه المؤسسه التي يعمل فيها. اما ان تنتفع منه او يتركها لحال سبيلها. لا يرتحلها. اما ان نحمل المؤسسات على اكتافنا وإلا فلا نجعلها تنوء بنا وتحملنا. الأمانة والنزاهة. ينبغي أيضا يا إخوة للمؤسساتنا أن نتعامل فيها بأمانة وبنزاهة. فلا يضع أحدنا في يعني أنا بعض الإخوة يعملون في بعض المؤسسات يعني خلينا نقول ايش نسميها؟ ببراءة. يتعامل حال ببراءة. لكنه يعني تكون تصرف له سلاف ولا كذا فلا يحسن ضبطها. فدائما عنده عجوزات، دائما يعني إذا يسدد السلفة ب10,000 والفواتير اللي يجي 8,000 ثم يقسم أغلظ الأيمان إنه والله ما صرفت منها ريال لي. والله أنا أقول بس ما أدري وين راحت الفواتير ما ودائما تحصل مثل هذه فيضع نفسه في محل تهمة إن كان عن المستوى وهذه مشكلة يا إخوان. فينبغي للإنسان يعني الأمانة والنزاهة المؤسساتية لا تكفي فيها الأيمان المغلظة التي يعني يقسمها أحدنا بل ينبغي له أن يبرئ ساحته بتسليم الأمانة كما مسلم إليه. ألا يضيعها. ألا الالتزام والوفاء. يعني أديكم مثال للالتزام. لو فرضنا أن أنا والإخوة على هذه الطاولة 5-6 نحن مجلس إدارة واليوم عندنا قضية معينة ناقشناها ثم يعني خلينا نقول إن في موظف من الموظفين عنده مشكلة سلوكية وإحنا اليوم نناقش هل يعني نفصله نطلب غيره ونشوف غيره ولا يستمر ولا كذا ثم طرحت أكثر من رأي وكذا وأردنا أن نصوت يعني نتخذ القرار بالتصويت هذه القضية أو غيرها مما يعني يحتاج إلى التصويت عليه يمكن مثال هذا ما هو جيد لكن أي قضية نصوت عليها. طبعا محمد كان هو رئيس المجلس أو رئيس خلينا نقول رئيس الجلسة احنا 6 احنا 6 المجلس دار او اللجنه لها صلاحيه او الاخير صوتنا على القضيه فجاء 3 مثلا انا ومحمد صوتنا بنعم والثلاثه دول صوتوا بنا. القرار ان يمشي ولا ما يمشي؟ ها ايش رايك يا شيخ؟ والله يحتاج لحظه يحتاج قرعه شيء والله اعلم. طيب الشيخ يقترح قرعه من يقترح اخر حل اخر؟ صوت الرئيس بصوتي هو ليس بصوتي لكنه مرجح يعني عادة في اللوائح تذكر أنه عند تساوي الأصوات فيرجح الجانب الذي فيه صوت الرئيس. هذا إذا كان العدد طبعا المجتمع زوجي أو إذا كان مثلا كلهم صوتوا والبعض ممكن يمتنع عن التصويت. الشاهد من الكلام الآن 3 صوتوا بلا و3 صوتوا بنعم ولأن الجانب اللي فيه الرئيس كان نعم مشى القرار. ما موقف الذين صوتوا بلا؟ في قضية معينة حنسويها قرار معين في عمل سينجز أي كان طبيعة العمل وقد يكون العمل هذا مجهد ويحتاج إلى أشهر للعمل عليه أو حتى سنة حيستغرق منا فترة الخطة السنوية كلها وإحنا شغالين عليه. ما الموقف اللائق بالإخوة الثلاثة اللي ما صوتوا على القرار؟ يلتزمون بالقرار. مو بس يلتزمون ويكون عندهم من الوفاء له وللمشروع وللكذا بحيث ينجح
يقولنا خلاص يا روح هذا الجوال نقول لا. فإذا بدأت الصعوبات بعد شهر وشهرين وبدأت المشاكل أغلبنا كاليوم أنتم وهبتم لا هذه ليست أخلاق على المؤسسة، ليست أخلاق على الجميع، بل ينبغي لهم أن يعملوا بكل طاقتهم لإنجاح الفكرة وإن كانوا صوتوا ضدها، لأنه خلاص بمجرد التصويت صارت القضية قضية المكتب كله. بغض النظر عن مصوت معه ومصوت خلاص الجميع مطالب بها بأن ينتقل الأزيال ويستفرغ الجهد في إنجاح الفكرة وفي تحقيق الأهداف المتفق عليها. فما يخذلها، يكون عندهم الوفاء. يركبون 2 من 3 من المدرسين في التربية الإسلامية في ثانوية معهم 20-30 طالب في الأتوبيس طالعين بالعمر. تحصل ملاحاة في الطريق، ينزل واحد منهم في الاستراحة حق الموبايل يقول الله يسهل عليك يرجع. تصور لو كان عدد مثلا 2 بس 2 مشرفين ومعهم 30 طالب حصل المجالات بين الأخوات السلام. يصلح هذا يا إخوان في عمل المؤسسي؟ ما يصلح يا إخوان. إذا دخل واحد منا في مشروع ما تطوعي أيا كان في مؤسسة بالذات أنا أظنه شبيه النذر. قبل أن تنظر كنت أنت في حلم، أنا وقد نظرت يلزمك الوفاء. أما أن تدخل مع الناس وتوهج المؤسسة وتعتمد الميزانية وجمعت أولاد المسلمين وجعلتهم أمانة في عنقك، ففي وسط الطريق تخذلهم وتتركهم وترميهم في حالة فلان هذا حاله. هذا طبعا مثال بس للمصالح، وقد له أمثلة كثيرة في تطبيقات العملية. اللي بعضنا قد ينقص في وسط الطريق لمشروع ما قبل أن يحين وقت تمامه، ثم يترك البعض يتحمل، وقد يكون نقصه قد يكون دوره في المشروع حساس. أما أن يكون كان المسؤول المالي اللي عنده كثير. أعرف مؤسسة من المؤسسات يا أخوة يعني دعمت مشروع مبلغ كبير يعني حوالي 400,000، وجو في زيارة تقويمية، والشخص المدير التنفيذي للمشروع اللي عنده الملفات وعارف كل شيء ذاك اليوم ما جاءوا بلا عذر يعني حقيقة. تصوروا الحرج الذي كان فيه هذه المؤسسة أمام البارحة المتبرع. ما يدرون بالملف كل القضية، أنت الرجال هذا هو المسؤول عنها، البقية كلهم موظفين صغار مشرف اجتماعي وكذا وكذا، لكن هو المدير التنفيذي اللي يعرف كل شيء وما ينفق وما لم ينفق، ولا البرامج ونسب تحقيق الأهداف وكل شيء عنده، حتى الخطة كل شيء عنده. مثل هذا تصور حجم الضرر الذي وقع في مثل الخليات. أحيانا يعني يحصل يعني الانخلال أو الانسحاب في أوقات معينة هي عدم وفاء وعدم أصالة، وأحيانا يعني إحنا عندنا في تعامل بالشين فلان بلا شين. وش تقول الدليل شيء هذا لا يدخل مؤسسة التوظيف، لا يلتزم، لا يفضحها، يروح يفضح نفسه في عمل خاص به، لا يفضح المؤسسة، لا يقول. طيب الخلق المطلوب أيضا الصبر والمثابرة. الصبر يا إخوة كل واحد يدخل مؤسسة ما تيجي المؤسسة بكل ما فيها على هواء، صح ولا لا؟ وقد يحصل أحيانا تحصل من الملاحات ومن الأذى الإداري اللي يوجد أحيانا والمناكفات. يا إخوان ألم يقل الخيرات عندما يقول كاد الخيرات أن يهلك؟ إيش قال عمر لأبي بكر؟ ما أردت إلا خير. يعني يحصل أحيانا يأتي الشيطان في البشر عموما، حتى كان قمة الأمة والصف الأول والرأي الأول فيها، يعني يحصل شيء من هذا الذي يزيله النبي صلى الله عليه وسلم في تنبيهاته وتنبيهاته الكريمة فورا يعني، وتنتهي القضية إنه هنا بعد انتهت في لحظتها خلاص. لكنها صار درس الأمة إنه مهما كان الإنسان خيره قد يحصل بينه وبين أخيه شيء، فمهما كان علمه ومهما كان دينه ومهما كان طاعته يحصل أحيانا أشياء هذه تحتاج إلى صبر. أيضا يا أخوة بعض الأعمال التي نتصدى لها أحيانا تكون مجهدة وأماكنها بعيدة، يعني خاصة الأعمال اللغوية وحتى الأعمال الدعوية. تصور أنك تسوي أنت تنزل مثلا تنادي عن نطاق جغرافي هذا، لكن أي مكتب مكتب عنده نطاق جغرافي فيه عقبة ينزلون فيه كذا، وأحيانا الناس يعني مشقة وتذهب إلى مكان فيه بعوض كثير، وأحيانا أودية تسيل، وأحيانا كذا، يعني يصبح فيه. فالعمل التطوعي المؤسسي يحتاج إلى صبر على مشقته وعلى لأوائه وعلى مناكفاته التي تحصل من الزملاء
واللجان، وبعضنا ربما يعد مشروع ويرى انه هذا المشروع ما في مثله ولن ياتي بعده مثله، ثم اذا ذهب الى لجنه ما او مجلس ما دخلوه واخرجوا اظهروا من عواله ومن كذا ما يؤلم هذا كثيرا، فربما يعني ربما انسحب واحبط وكذا وقال هذا تحطيم. في هذه اللهجات انا بدات اسمعها تتداول مع الناس، تهميش، تحطيم، مدري ايش، تحولوا الناس كانهم الى زجاج. صاروا الناس حساسين، وش ما احد يبغى يسمع، ما تبغى احد يبغى يسمع كلمه الله، فيصبح الناس دائما يمسكون العصا والوسط كل حاجه ما تمشي الامور هكذا. لابد ان يكون في شيء فيها لا، وفي شيء نعم جزئيه، وفي نعم كليه، لابد هكذا الحياه لازم. المثابره انه يعني الانسان لا يثابر، لا يقدم هذا الملف اليوم ورد له يعني دعوات كثيره وتنبيهات، يقدمه ان شاء الله في هو شيخ انا ما كنا نصور تبسطت يعني وقلت اشياء ما ينبغي قولها. الصبر والمثابره. وما ادري يا شيخ لعل نفسك وانتم تجون هذا تقطعون اصبعك. استغفر الله والله ما رايتني. طيب التعاون والتزام راي الاكثريه في الاجتهاد والتناصح والتناقض. يا اخوه قد يكون احيانا الصواب مع راي يعني مع الاقليه، لكن يبقى للاكثريه يعني احترام خاصه طالما وتعرفون في مواقف في السيره النبويه يعني حصلت والتزم النبي صلى الله عليه وسلم راي الاكثريه حتى لا يبقى على لحمه الصف قائمه. ففي القضايا الاجتهاديه، احنا الان ما نتكلم عن قضايا منصوص عليها شرعا او منصوص عليها لوائحيا. يقول الانسان لا والله هذا يا اخوان لا يحل في دين الله هذا خلاف للنص الشرعي، او يقول لا والله يا اخوان ترى نظام المكتب لا يقيس هذا الامر، الماده الفلانيه هذا يخالفها. لا نقول التعاون والالتزام راي في الاجتهاد، القضايا الاجتهاديه ينبغي الالتزام راي الجسم والتناصح. يا اخي بعض الناس يقول خلاص ما دام هم كذا، ما دام قرروا كذا، ما دام كذا، ما عاد ما في داعي، قلنا اكثر من مره تكلمنا ما عاد في داعي، فيموت يعني يتضاءل التناصح، وهذا ما ينبغي. هذا ما كان النبي صلى الله عليه وسلم يبايع المسلمين على النصر لكل المسلمين، ينبغي هذا ان تكون شيمه مستقره عندنا، الخلق ثابت عندنا، قضيه دائما النصح والتناصح مهما يعني ردت نصيحتنا مره مرتين 10 لا يجعل هذا لنا ان نطرحها جانبا. ينبغي هذه تكون هذه الديانه، نحن نفعل هذا الامر ديانه. والتغافل يعني ممكن ابو محمد المره هذه يسمي كلمه ما عجبتني، خلاص انا ما احطها عندي في المحفظه ولا احفظها له في الذاكره محفوظه، بعد سنتين اقول تذكر يا ابو محمد هذه مين اول مره تقول لي هذه الكلمه، انت لكن يوم قلت هذه الكلمه ما حصلت هذا، والحين هذه الكلمه الثانيه هذا لا يليق بالحاجه الان، خاصه يا اخوه احيانا وقت الضغوط. فانا اتصور ان من مشاريعنا اللي فيها ضغوط هائله الخيمه، مشروع الخيمه، عندما تتعامل انت مع الاف الناس جماهير، فيهم نساء وفيها هنا نساء وهنا اطفال وهنا رجال وهنا ربما مسؤولين في زياره رسميه وهنا الدفاع المدني جاي ضاغط عليك في بعض الاجراءات، السلامه ما هي متوفره ويضغط عليك انك لازم توفرها، والشان المالي في عجز وكذا، فتلاقي مثلا ابو محمد ولا القائم على الخيمه مشربك ب20 قضيه. يعني فربما بدرت منهم في ردة الفعل على طلب من طلب الإخوة شيء بنرفزة ولا برفع صوت ولا أحيانا حتى بإعراض عن الطلب ولا بكذا. جاب اللبس الاشخاص معين هذا بكس المحبة يا شيخ، هذا أكيد لا يأتي إلا لمن يحب. هذا مثل الأسئلة اللي النبي صلى الله عليه وسلم مسعود يجيب كل حد بأصله. صح. طيب فالشاهد من الكلام يعني لا الرئيس إذا سمع أحيانا رفع صوت تجاهه ينبغي أن يتغافر، أن يغفر له، ولا يعني ثقافة التغافر ينبغي أن تسود في العمل المؤسسي، وإذا ما سادت تجد دائما التسرب موجود دائما. يعني يا أخوة إذا دخل الإنسان في العمل المؤسسي ينبغي له أن يتنازل عن كثير من حقوقه الشخصية في سبيل رفع راية العمل المؤسسي والخيري والجماعي. طيب هذه يعني الخماسية. في أحد يعلم شيء أو يتدارك شيء؟ ودنا نتوقف شوية يا شيخ. طيب وأنا بس يمكن أنا استعجلت قليلا لأن عندي بنت مريضة وبحطها بعد المغرب أوديها المستشفى. لكن لا بأس، ما هو شرط ناخذ كل الموضوع. قليل نتوافق عليه وينفع الله عز وجل خير من كثير يعني يسيء أو آخر